توقف أيها الرجل، توقف. تنحى عن طريقي. أي طريق تقصد؟ وإلى أين تفضي هذا الطريق إلا إلى مكة؟ لا طريق إلى مكة، فقد أمر أميرنا بسدها. من أميركم هذا الذي يسد طريقا إلى مكة؟ لا تكسر الكلام أيها الرجل، وعد من حيث أتيت. تنحى أيها الصعلوك، فملابس الجند هذه لا تخيف ولا هذا سيف. خذني إلى أميركم هذا الذي تجرى على سد الطريق. فإن سرت بك إلى هناك فلن أقدر أن أرجع بجثمانك إلى هناك. أكفيك هذا فأدفن عنده. خذني إليه. ليس قبل أن أعرف من أنت. أنا خالد بن يزيد بن معاوية. المعذرة أيها الأمير، المعذرة. أمير الجند الحجاج أوقفنا هنا لنسد عن كل مكة قادم إليها. خذني إليه. ألا تجلس أيها الأمير؟ لست أمير الآن، فخاطبني باسمي. ما كنت أتوقع أن يأتيني خالد بن يزيد بن معاوية وألقاه في هذا المكان، وقد تشوقت زمنا للقائه. ما أتيت إليك، بل جاء بي هذا الصعلوك. أتصف جند أمير المؤمنين بالصعلكة؟ دعك من هذا يا ابن يوسف، وقل لي كيف أتلقى أن تسد الطريق إلى مكة؟ إننا في حرب، وللحرب مقتضياتها. ما غايتك في مكة؟ ومن تقصد فيها؟ وما شأنك؟ أما قلت لك إننا في حرب، ولست هنا الحجاج بن يوسف، بل يد أمير المؤمنين عبد الملك بن مروان، وإني لأتعجب في ذهابك مثل هذه الأيام. أما زلت تصر وقد عرفت من أنا؟ لا أصدر أمرا أفرق فيه بين الناس، بل ينفذ أمري في كفتهم. أينفذ أمرك على خالد بن يزيد بن معاوية؟ فمن تكون أنت؟ والله لو كنت في عهد واحد من الذين ذكرت وأنتسب إليهما لما قبل بك السائس لخيله، ولا أدري كيف يقرب عبد الملك أمثالك. اسمع يا خالد، قد علمت أنني سريع الغضب، ولا أدري والله ما الذي يبدل الساعة، حتى أكاد أنكر نفسي. لا أحب أن أقتلك لأمرين، أولهما لا أحب أن أسفك دم أموي يشفع لأمير المؤمنين، وأمر آخر أحب أن ألقاك وقد حققت في هذه الحرب ما فشل فيه أبوك يزيد بن معاوية. عد من حيث أتيت.